اذا تبغى تشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاذا تبغى تشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. كل طرق الدفع متوفرة وعلى جميع المنصات سواء Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، خليكم المقطع. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم مقطع Rocket League جديد. اليوم معنا سوما، راح نلعب هذه السيارة اللي قدامكم على الشاشة، سيارة الظاهرة او الظاهرة رونالدو، رونالدو دليما. بسم الله، خلونا نبدا ال game. انت معي في ال game ولا ضدي؟ والله شوف يعني تبغاني معك؟ بس ضدها. يا رب يا رب يا رب يا رب، الله عليك. دقيقة، من دون صاير مدافع؟ دون؟ دخل دون. ظاهرة. ظاهر رونالدو، مو بالدون كريستيانو. يا شباب والله اعرف الكورة يا شباب. عرفت ابو البرازيلي. ايوه العب لعيونك. تكفى ثانية. الله عليك، تبي مساعدة شيء؟ تكفى. والله هو جربي في البداية يعني، بس الحمد لله اني طقيت. والله ذا ناشف. لا لا سوما سوما قبل وراك. عليك يا ابن الحلال. قال لك لا يا اخي لا. شوف شوف لا تشوف. عزيزي مغلق. والله عزيزي مغلق. الرجال شو الهدف؟ الله عليك رونالدو دليما ما يضيع. هذا مو بالظاهرة، هذا المظاهرة. اي كفو جولك. عندك الظاهرة. زرقتك. شباب انا نلعب teamwork يعني. كمل. ما في boost، ما في boost، بوتري ما في boost، ما في. الله يسهل. ويش سويت انت؟ والله ما ادري، قعدت جدار صديته مرتين، double kick يا قلبي. يمين يمين، انا يمين. ما عندي boost. الله يا الحركة، الله يا الحركة. صمله صمله. باس باس باس. جاي بصدم كان مو باس. لا قايل لك الظاهرة، كل هذا كل كليد ايش فيك انت؟ الموت يا تارك. والله اني قايل لك الموت. والله شوف الفكرة ببالي افضل، ابغاها في العارضة. يعني اصمل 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 يسار، اصمل يمين، اصمل يسار. فكرة حلوة بس تطبيقي. ما عليك ليه؟ انا اهم شيء اصمل. روح. تكفى جول. جول جول بس قاعد يدف. يا ساتر، شوف ال timing بس. والله حاولت اني ادفها اسوي اي شيء، لخمته لخمه بالطقه ما اتوقعها. ثانية. شوف الهدف. اوه حلوة حلوة. اطلع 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 من ال game. شوف ال save. يا الله انك تعمي. والله ما توقعته يطير. والله حرام. لي ما ابغى boost انا بس. جاك طعم الغبنه. خلهم ياخذون ال boost. هاي اقطع ام الغبنه، الظاهرة كذا مو محظوظ. يا الله العمى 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 العارضة. عيني السيف، يا عيني السيف. والله تركتها ثقة، والله تركتها ثقة. شوف اللحس مخي، اللحس اللحس مخي. كيف صدها ذي؟ يا bro ما معي boost، يا bro ما معي boost. يا رب العمى، ما نعمى ما نعمى ذا ما ينعمي. شوف 3 اقوال، بنفوز 4-2 من الحين. سمعت ولا ما سمعت؟ انت هكرتهم؟ هكر اجهزتهم كلهم وقفوا كذا فجأة. بسرعة. الغبنة والله العظيم ما جت على زي ما ابغى. ما عليك ما عليك. bro شكلها بتنتهي 6-2 ذي. لك؟ ما عليك. Bro 6-2 قايل لك. 4 هذه 4 و6-2 وبيطلعون. خلاص 6-2 وبيطلعون. لا الحين bro ايش ال assist؟ ما عندي boost. طقه، طيب طقه يمين يسار فوق، خلها يا رجال ولا طقه كذا لك يمين. الله يعينك، الله يرحمك. GG يعني your job. شوف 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 اللي بيروح هناك. جات يا ساتر. يلا ما عليك. دق على الشرطة. شوف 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 باندا شنو لك. جو ما يحتاج. انا قايل لك يعني بس عشان كذا يعني. ايه شوف بيطلع قايل لك 6 ولا باقيتك 6؟ واحد. يبغى السابع شكله، يبغى السابع. Fake يا رجال. طيب يجيب جول والله يهانه صدق. كاين يبغى سابع قايل لك. الله يا مصير قسم بالله. ايش كاتب هذا؟ سعودي top. عز الله يعزك. عز عشان كاتب سعودي top خليه يفوز. اجي مساعدة شيء ولا تو تو الله عليك اللمسة. يا الله العمى يا رب back flip. قرايه بدون جهد بدون شيء، بس قرايه بس قرايه. ما عليك عندك. والله ما ادري ايش بيسوي يعني رايح. والله يعني هو والله close one. هو والله ما قصر بس نشب هنا. يلا هذه العيون. روح روح الله حسيبك. طالع معك طالع معك طالع معك. يلا جات. حاولت انقشها من فوقهم عشان بس ما سويت شيء ترى. تبي شيء مساعدة، شيء خدمات، معلومات، فزعات. والله الفكرة انه في بالي بس هجت. تنفيذ هنيك. انا ابغى الف شو اسمه يمين بس لف بقوة. يا عيني سيف. طلبت غراب الله يقطع ام القهر. لك. السيف. الله يقطع بيك. خش معي. سلوم هذه وين؟ خش معي. انت اللي خش معي. وين؟ انت رحت بعيد لما جيتني، شوف. يا bro. سلم لي. سلم لي ال pass. عوضتك ولا لا؟ سلم لي ال pass. اشوفه من بعيد. اشوفه من بعيد. اشوف وجهه؟ I like. اشوف وجهه. حسيت انك بتجيب عيد والله العظيم حسيت. لك حسيت. Okay المغرب فاز وصلنا الدرجة المحبين. Nice. بس ما في عشان ما تزرب. طيب قلنا 4-2. ظهر زهير. لفيته هو جابها جول. For me. روح. ليتك ما نزلتها تكفى. لفه. خش عليها. فلك الله عليك. بسوي pass. ثاني بسوي ثاني يسار. بس ما عليك ما عليك. كذا ضغط بدون boost يا سوما. انهيهم انهيهم انهيهم. خش عليها. حلوة اللمسة. هذه احلى. يا اوب هذه حلوة بعد. والله اللخم هذا ما ادري ايش يسوي. Be careful. ما ننسى ما ننسى. حرام عليك حرام، هذه ما تضيع، هذه ما تضيع ما صح. طيب هدف قصدي هذه ما تنزرف. لا لا تنزرف لك. يعني قرايه عرضه. سار الوضع دمار يسار، الوضع دمار، والظاهرة يحرز الهاتريك. الله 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 الله. شوف القراية من الظاهرة. الله. الله الله الله، لا wow. I like it، I like it، GG well played. طبعا سلم اقوى لاعب في العالم. بعطيك ها. يا ساتر. يا ساتر صديت، الله يقطع من القهر. درك صديته بالله، ما اشوف انا. ايش ما سويت شيء يا رجال. ازهل. ما كنت تزعل تجيب لي ترى انت. ما بيحلف انه ما راح يفوزون، بس ما راح يفوزون. امشي. اسلم لي. انا في الارض. اسلم لي. الظاهر يصنع، الظاهر يسجل، يسوي كل شيء، يقطع ام النظرة. لا قال لك vision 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 vision. والله قريتها قريتها قريتها. bro ايش فيهم تلخبطوا؟ يوه تكفى. وش الاسامي انت؟ اخو محمد لك لك لك. فجره فجره. GG well played. يعطيكم العافية مشاهده، ان شاء الله استمتعتوا. قناة سووا في ال description. اراكم على خير، سلام.